سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. الوصفة تاعنا تاع اليوم سهلة وهايله وبنينه، اللي هي باذنجان محشي. يلا نديروه مع بعض. الوصفة تاعنا تاع اليوم صيوفي وخفوفي. عندي هنايا كمية تاع اللحم مرحي، تقدروا ديروا نتوما الدجاج تانيت. عندي هنايا نص تاع بصله، شوية معدنوس، معدنوس عندي congelé، عندكم نتوما هذاك جديد ماذا بكم، وشوية تاع الثوم. عندي هنايا شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية تاع الكمون، شوية تاع راس الحانوت. عندي هنايا مغرف تاع la chapelure، وهنا عندي حبه تاع البيض. نخلط كاع هاد ال mélange ونخليه. عندي شوية تاع باذنجان هكذا، راني دهنتو بالزيت، نديروه في ال four. ماذا بكم زيت زيتون ولا كاين، نديروه في ال four ولا بهذيك la machine presseuse هذيك. في مقلة هنا عندنا شوية تاع الزيت، عندي هنايا بصله، شوية طوماطيش وشوية تاع الثوم. voilà les épices اللي درنا مع الاول، زدت لهم غير شوية بابريكا. هكذا نخلطوا ال mélange ونخلوه يتقلى. هكذا يتقلات كاع هذيك الدرسه تاعنا، زدنا لها شوية تاع طوماطيش concentrée، ونزيدو نمرقوها بشوية ما ونخلوها تغلي. هكذا راني درتهم هنايا، ما حبيتش نشعل ال four على السخانه. هكذا نحيهم ونعمروهم ب la viande hachée تاعنا ونديروهم في المقلاة. هكذا نديرو اللحم تاعنا des boudins ونعمروهم هكذا، محشيناهم، ودوكا نرموهم في المقله باش يطيبوا، خاطر اللحم ماهوش طايب. معنا درنا داك الباذنجان بعد ما حشيناه في المقله تاعنا يطيب. هكذا نديرو له غير شوية برك تاع الحار من الفوق، bien sûr اللي يحب الحار، ونغطوه ونخلوه يطيب مليح. هاي الوصفة تاعنا تاع اليوم، ديروها على بالي تعجبكم. صحيتو.